لا، ما كانش خلاف. الله يعمر سلعه، راجل طيب، راجل زعما شنو نقول لك، قابل المراة ديالو، كنتبعو داك الشيء كامل. فاش كانت السبيطار راه مقابلها خدمته وخرجها على مسبتها، قابلها مزيان وكيعطينا الاخبار كل صباح، كيعطينا الاخبار اشنو كاين اشنو كاين، متبعها بالفيديو بكل شيء. هما راه مولفين كيتصوروا من قبل كاع، ملي كانت هي في الحياة راه ديما كيتصوروا معايا، متفاهمين بيناتهم، هذاك شغلهم وهذاك شغلو تاعهم. فهمتي؟ اهم ديالي انا اللي عندي اللي كيهمني انا كيتهلا فيها مزيان، مهلا فيها، لا في السبيطار لا بلا سبيطار كيعاملها مزيان، وديك المعاملة ديالو عجبتنا. ايوا هادشي اللي عطا الله. اما داك التصوير هذاك شغلو، كيبقى الشغل ديالو. انا مع راه مرتو هذيك دبر راسو. الاخت ديالها خرج غير بداك الحرقة، خرجت كتهضر مع محروقة ديك الليلة ديال الموتى وداك الشيء صافي. غير عاد قالوا لي علاش ما يجيبهاش، وهي ما شافتش شنو كاين، شنو قال لي وشنو قلت ليه. قالت هو ما بغاش يجيبها بالعاني، فهمتي؟ داكشي راك عارف الحرقة ديال تخلعات صافي، وبدات تهضر بلا فران وصافي. تهلا فيها، شهادة الله تهلا فيها، راه ما قصرش من جهده. ماتي يا سيدي، راه ما قصرش من الجهد ديالو، ما عندي ما نقول فيه. المجهود ديالو دارو اكثر من المجهود. دوك الناس يدعوا معاه، ربما ربي.